طيب، اللهم مساكم أينما كنتم سيداتي سادتي من تلفزيون دولة تلفزيون، نحييكم ونقدم لحضراتكم نشرة أخبار هذا المساء. أستهل معكم أنا عبد الله محمد علي بالعناوين. وزيرة العمل والرعاية الاجتماعية تذكر لتطوير العمل الإنجازي. تطور نسبة التبرع بالدم ب 200% خلال 6 سنوات. المجلس المركزي للمرأة يقيم أنشطته السنوية. بكين تحذر واشنطن من تجاوز الخطوط الحمراء. كوريا الشمالية تنفي إمداد روسيا بذخائر وتندد بالولايات المتحدة. مقتل مسؤول أمني وإصابة أفراد شرطة في تفجير انتحاري بإسلام آباد. إلى التفاصيل. ذكرت وزيرة العمل والرعاية الاجتماعية السيدة لؤلؤ قبراب لتطوير العمل الإنجازي وتمتين التنسيق لإنجاح رسالة الوزارة. جاء ذلك في العمل التقييم المنعقد في 19 و20 من ديسمبر في أسمرة. وأوضحت التقارير المقدمة في المناسبة أن المواطنين في بارنتو قاموا ببناء 4 مساكن لمعاقي الحرب وتوزيع 60 طبليات وتأهيل 1648 محتاجا بعربات الكارو وتقديم دعم عيني ومالي للمواطنين الذين تضرروا بالسيول والعواصف. وقال المدير العام لقسم الرعاية الاجتماعية السيد محمد السهاية أن الحكومة دفعت خلال 2022 أكثر من 175 مليون نقفة ل 58,802 أسرة شهيد، فيما تم توزيع 4.7 مليون نقفة للأسر الخاصة. كما قدم مبلغ مالي قدره أكثر من 52.7 مليون نقفة ل 4,479 من معاقي الحرب الذين تجري لهم الرعاية، وأكثر من 3 ملايين ل 840 يتامى من ضحايا الإيدس، فيما نظم سيمينارات توعوية للحد من ختان الإناث والزواج القاصرات والإضرار الناجم عن الإدمان. كما قدمت دورات تأهيلية للأعضاء بالتعاون مع مركز الكفاءة المؤسسي الوطني وتقديم المواطنين في المهجر أكثر من $1,000,000 وحوالي 30,000 يورو لأسر الشهداء والمعاقين حسب إفادة المدير العام لقسم الإدارة والمالية السيد مها كيداني. فيما قدم المدير العام لقسم العمل السيد والديوسوس إليسا تقريرا مفصلا حول الإنجازات التي حققها القسم وتم التباحث فيها بعمق. وأشارت الوزير الأول في ختام التقييم الاستخدام الرشيد للثروات المتوفرة وترسيخها في تقليل المشاكل الاجتماعية. أعلنت خدمات نقل الدم الوطني أن الجهود الحثيثة التي بذلها مع الشركاء لإنقاذ الحياة بالدم الذي يعوض أثبتت في ارتفاع كمية الدم المتبرع به بلغت خلال 6 سنوات أكثر من 200%. وأوضح الدكتور يوهانس تخستل المدير الطبي لخدمات نقل الدم أن كمية الدم التي كانت 6,681 كيس دم خلال 2016 ارتفعت في العام 2022 إلى 60,613 كيس دم. وأشار الدكتور يوهانس إلى أن عام 2022 شهد توزيع 38% لمستشفى وبرة المرجعي بهدف إنقاذ نظيف الدم أثناء الولادة والعمليات الجراحية لمعالجة مختلف الأمراض، و9% لمستشفى حليبة المرجع، و6% لمستشفى كرن، والكميات الباقية للمستشفيات الأخرى. وذكر أن الدم المتبرع به يخضع للعديد من الفحوصات من أجل تأمين صحته، وبموجب ذلك تأكد الإصابة بفيروس المناعة المكتسبة الإيدس والحمى الصفراء والأمراض التناسلية الأخرى. وأوضح الدكتور يوهانس أن خدمات نقل الدم توسعت إلى أقاليم القاشبركة وعنسبة والجنوب بفضل التسليح الجيد الذي تحصل عليه من وزارة الصحة، مشيدا بجهود جمعية المتبرعين الطوعيين للدم لتنمية محتوى الخدمة في فروع الأقاليم.
قيم المجلس المركزي للمرأة في 22 و23 من ديسمبر أنشطته السنوية في العاصمة أسمرة. شارك في اللقاء مسؤولي فروع المرأة في الأقاليم وساوى والمؤسسات التعليمية العليا وأقاليم الخارج. وبحث الحضور التقارير المقدمة حول تنشئة شابات وتقوية وعي التنظيمات والبرامج المنفذة لتقوية اقتصاد المرأة وسبل تطورها. كما قدمت مسؤولات الأقسام توضيحات مفصلة حول نماء الاقتصاد الاجتماعي للأعضاء وتأمين الدورات المنظمة وتطور التوعيات الجارية لتطوير سلطة المرأة وكذلك لتعزيز وعي الأعضاء السياسي. وأوضح في المناسبة تسيير أعمال قانونية للحد من زواج القاصرات وختان الإناث والإجابة على الاستفسارات والأسئلة القانونية والشكاوي الخاصة بقضايا المرأة ومساعدة التوعيات الجارية عبر وسائل الإعلام في توعية المجتمع وخاصة المرأة وإنجاح الأنشطة الجارية في الخارج بالنظر إلى التحديات الراهنة. وقدمت دعوة لتوعيات مكثفة فيما يتعلق بإعادة الموزعة بشكل قروض لكونها ظلت تعرقل نجاح البرنامج. وبحث المجلس في ختام اللقاء حول برامج 2023 وبين أولوياته. وفي الكلمة الختامية لرئيسة المرأة السيدة تخاء تسفى ميكائيل أشاد بدور جهود المرأة الإريترية الحثيث في إنجاح برامج إعمار البلاد وكذلك البرامج التنموية، داعية المرأة للقيام بمتطلبات المرحلة منسقات قدراتهن. بحث تنظيم الشباب في إقليمي نورداري وفيستفال الألمانيتين في الاجتماع المنعقد في مدينة كيلن في 11 من ديسمبر حول البرامج الوطنية ودورهم البناء في التصدي وتبادل المعلومات والأفكار حول أهداف تنظيم شباب الجبهة وأهمية تقويته والرسالة المرحلية. وقال مسؤول الشؤون الجماهيرية والأهلية السيد كحساي تولده أن قضية الشباب هي قضية المجتمع وأن تاريخ الكفاح المسلح هو تاريخ الشباب، داعيا الشباب لتعزيز دورهم الفعال في كافة الميادين. فيما قدم قنصل إريتريا العام في فرانكفورت السيد كبراب تخسر توضيحا مسهبا حول مفهوم الوطن والوطنية وعملية تطوير إريتريا والإريتريين ودور أفكار الوطنية في المجال السياسي والكفاح المسلح والتحديات والتجارب المكتسبة خلال 30 عاما بالنظر إلى عملية بناء الوطن. كما قدم السيد فتسوم سهالم متابع القضايا الشبابية في مكتب الشؤون الجماهيرية والأهلية توضيحا مفصلا حول حركة شباب الجبهة وأهدافها وكذلك دور الشباب الإريتري في إعمار البلاد. وقدمت أيضا معلومات حول البرامج السياسية ومبادئ النظام وخطط العمل للخدمات القنصلية. تقوم عيادة مديرية شعب ببرامج توعية صحية مكثفة لرفع وعي المجتمع لمكافحة الملاريا. وأوضح مسؤول العيادة الممرض الزيناوي قبر دنقل أن معظم مناطق المديرية شبه موبوءة بالملاريا، مشيرا إلى أن أعمال الرش الجارية سنويا تحقق نتائجا جيدة. وأشار الممرض الزيناوي إلى أن النظافة تسهم بفعالية لتقليل الإصابة بالملاريا، لذلك تنظم بشكل مستمر أنشطة نفير نظافة وتوزع كافة المراكز الصحية الناموسيات على الحوامل، داعيا المواطنين وخاصة الأمهات والأطفال لاستخدام الناموسيات. وقال مدير المديرية السيد إبراهيم أبو بكر أن الجهود الجارية لمكافحة الملاريا مسألة لا تترك للمهنيين الصحيين فقط، داعيا لتعزيز دور المواطنين وإدارات الضواحي. وأوضح المشاركون بدورهم إدراكهم العالي لأهمية السيمينارات والتوعيات الصحية الجارية في مكافحة الملاريا، مؤكدين القيام بالعمل الدؤوب من أجل تأمين النظافة البيئية. السادة والسيدات إلى فاصل من ثم نوافيكم بالأنباء العالمية. قالت وزارة الخارجية الصينية أن وزير الخارجية وانغ يي أبلغ نظيره الأمريكي أنتوني بلينكن هاتفيا بضرورة انتهاج الحوار في كافة المجالات وحل الخلافات عبر مجموعات عمل مشتركة. ونقلت وكالة رويترز عن وزارة الخارجية الصينية أن وانغ حذر بلينكن من استمرار واشنطن في انتهاج سلوكها القديم في التنمر الأحادي الجانب بحسب تعبيره.
كما حذر وانغ بلينكن من تجاوز خطوط الصين الحمراء عبر ممارسة واستخدام سلسلة من الإجراءات الصغيرة لتحقيق عمل أو نتيجة أكبر بكثير، والتي من الصعب أو من غير القانون تنفيذها دفعة واحدة. وكان وزير الخارجية الأمريكي قد قال في وقت سابق أن الصين تهدف إلى إعادة تشكيل النظام العالمي، وأن واشنطن لديها استراتيجية لمواجهة ذلك. نفت وزارة الخارجية في كوريا الشمالية صحة تقارير إخبارية تحدثت عن عرض البلاد ذخائر على روسيا، قائلة أنه لم تبرم أي صفقة سلاح بين موسكو وبيونغ يانغ، وانعددت في المقابل بالولايات المتحدة لتزويدها أوكرانيا بأسلحة فتاكة حسب قولها. وذكرت صحيفة طوكيو شينبون اليابانية في وقت سابق أن كوريا الشمالية شحنت ذخائر تشمل قذائف مدفعية إلى روسيا بواسطة السكك الحديدية عبر حدودهما الشهر الماضي، وأن من المتوقع أن تنقل شحنات إضافية في الأسابيع المقبلة. وأكد البيت الأبيض أن بيونغ أكملت تسليم شحنة أسلحة أولية لشركة عسكرية روسية خاصة للمساعدة في دعم القوات الروسية في أوكرانيا. ذكرت الشرطة الباكستانية أن تفجيرا انتحاريا بسيارة منقومة عند نقطة تفتيش في العاصمة إسلام أباد أسفر عن مقتل مسؤول في الشرطة وإصابة عدد آخر. وقالت وزارة الداخلية في بيان أن السيارة كانت محملة بالتفجيرات ومتجهة إلى هدف عالي الأهمية في العاصمة، ولم يذكر البيان المزيد من التفاصيل. وذكر وزير الداخلية لمحطة جيو نيوز التلفزيونية أنه لو كانت السيارة قد وصلت لوجهتها لكانت تسببت في خسائر أفدح. وأضاف الوزير في أن القوات الأمن في العاصمة في حالة تأهب مرتفعة بسبب تهديدات بتنفيذ مثل هذه الهجوم. قتل 8 أشخاص على الأقل في اليابان في أعقاب تساقط الثلوج بقذارة، طبقا لما ذكرته هيئة الإذاعة والتلفزيون اليابانية. وترددت أنباء عن 45 إصابة على الأقل، حيث تسببت الثلوج في اختناقات مرورية بمختلف أنحاء البلاد بعد عدة أيام من هطول الأمطار. وكانت المناطق الأكثر تضررا على ساحل بحر اليابان وعلى هوكايدو بشمال اليابان. وفرضت قيود على السفر الجوي، حيث حذرت السلطات من سقوط المزيد من الثلوج. وفي طوكيو كان الطقس العاصف على أشده، حيث بلغت سماكة الثلوج المتساقطة 22 سنتيمتر خلال النهار، علما بأن العاصمة اليابانية لم تشهد مثيلا له منذ عام 1949 كما أعلنت وكالة الإرصاد الجوية. ختاما لا يسعنا إلا تذكيركم بأبرز العناوين. وزيرة العمل والرعاية الاجتماعية تذكر وتطوير العمل الإنجازي. نمو نسبة التبرع بالدم ب200% خلال 6 سنوات. المجلس المركزي للمرأة يقيم أنشطته السنوية. بكين تحذر واشنطن من تجاوز الخطوط الحمراء. كوريا الشمالية تنفي إمداد روسيا بالذخائر وتندد بالولايات المتحدة. طول مقتل مسؤول أمني وإصابة أفراد شرطة في تفجير انتحاري في إسلام آباد. بهذا نكون قد وصلنا إلى ختام هذه النشرة، في أمان الله وحفظه.